الله وبركاته. شلونكم شباب؟ اليوم جبت لكم استراتيجية في Clash of Clans اللي هي 20 عملاق، 30 archer، 30 بربري، 6 مفجر سور، و2 هيل. الخلطات 2 هيل، 1 تسريع. هسه راح نشوف نهزم الشخص. استراتيجية ممتازة، أنا استخدمها دائما كل ما طالعين بيجا ومثلا القولم والهوق. هاي استراتيجية صعبة، يعني level 7 ديت هي موجودة level 6. هسه نروح نبحث لنا عن شخص نهجم عليه. okay، موارد، نحتاج موارد ممتازة. نبحث. لا ولا أنت، لا. مشكلة منزل quest لازم نصعدهن لل gold 1400، يعني طلعنا زينين ممتازين بالبحث. منطورج archer level 3 مدى 4، حرام. والله انت ممتازة. نهجم على اليمين. نبدي أول شي ناخذ عملاق. أكبر غلط أخلي ال air defense خارجي ما يطوره، أكبر غلط. هسه مين نبحث لنا عن مكان نهجم بيه اللي هو حنذب عملاق هنا. أنا شوف خاف في هسه نذب عملاق ثاني ونفجر سور 3. حلو، نذب العمالقة كلها. نفتح البرج البيزر، نذب الواحد. لا، هذا اللي زوجك يفرقون. هسه ناخذ هاي الجهة، نرمي العملاق الثاني منها. كذا مخربطين هما. نحصل موارد احنا نذبها هسه. حلو، خاف يعني ما حصلنا الموارد. خذنا من ذي الجهة، تسريح تسريح هنا. حلو حلو كويس. الملك، آخ الملك هذا اللي زادك، التحكم فيه صعب. يلا خذنا نصفا، ندخل داخل القرية. نسينا. حلو حلو حلو. دار الملك، يلا يمدينا ناخذها. دار الملك، ما يحتاج نرمي الخلطات. لا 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 لا. حلو حلو حلو. بس البربريان نعتمد على ذلك في أخذ الموارد كثير. يلا يا الملك، يلا بسرعة بسرعة بسرعة، ما نقدر ناخذها كاملة. لا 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 لا. يلا خذنا نصفها. حلو الهجمة، 93%. حصلنا 125 gold، 122 اكسير زهري، 107 اكسير اسود، 13 كاس. هجمة ممتازة. هاي كانت هجمة اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.